في ذكرى مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أضأت لهم فما سلكوا الطريق، ولا هم أدمنوا هذا البريق. وكنت إذا الجياع أتوك يوما فرشت لهم من النور العقيق. وكان أثاثك الأبهى حصيرا يؤسس للحضارات الشروق. وكان إدامك الأشهى قديدا، ولكن أشبع الدنيا دقيقا. أدافع عنك لا خوفا، ولكن أعود أحرفي هذا الرحيق. أحبك يا رسول الله. في ذكرى مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم.